بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بوتاجاز كرياز 4 شعلة، ازازه مكسور. طبعا الازاز ادي بقيته اهوت. ده مش نركب الازاز كده ناخد مقاس ونركبه خلاص، لا يعني شوف الفيديو للاخر لان في شوية فنيات كده، ما تاخدش الفكرة وتنفذ على طول عشان ما فيش حاجة ازاز يتكسر منك بتاع. لان في ناس بتاخد الفكرة وبتنفذ على طول وبتبعت لي في التعليق اقول له لا انت ما سمعتش الفيديو للاخر. فده مقاسه من تحت لفوق كده 43 ومن الجنب للجنب 58. ده مقاس كريازة 4 شعلة القديم. فانت بتفتح الباب هنا في العصفورة الصغيرة دي كده اهي، ممكن تكون ماسكة جامد، فبتجيب مفك او حاجة بترفعها من تحت كده لفوق، بتترفع معاك تعلقها في الشنكل الكبير اهو، عشان بس طبعا ما اتفتحتش من زمان بتبقى جامده. فبتجيب مفك كده بتعمل زي قرصه بتركب في الشنكل الكبير، وبترفع الباب من ورا سنه صغيره بيطلع معاك على طول بكل سهوله اهو. طلع من الجنب ده وادي الجنب التاني اهو. بقلبه بقى واديله زي خبطتين كده تنفيض عشان الازاز، بواقي الازاز يعني اللي هي اللي اتكسر ده. فهو ممسوك بثلاث مسامير من تحت، 2 ادي التالت اهو. دول 3 مسامير ماسكين الجريده اللي بتشيل الازاز. طبعا انا احل الجريده دي وانضفها وما اجيش جنب اليد دي بكاليت، او ممكن تكون مربوطه من زمان وتكون حمصت من شغل الفرن والشوايه، فممكن تيجي تحلها تفرقع معاك اليد. لا احنا نحل الحته دي اصلا، نحل الحته الجريده الستانلس اللي تحت اللي بتقعد عليها الازاز اه. بنفضه انا الاول كده من بواقي الازاز، وهنجيبنا الازاز طبعا الجديد فهنقيسه قبل ما نركبه. برضه هنقيسه اهو. ده كريازي اهو. ده كام؟ 58 من تحت لفوق بقى كام؟ 43 كده. احنا مقاسنا مظبوط. نركبه بقى، نروح نركبه ان شاء الله اهو. انا بعد ما جبته وقسته برضه اتاكد منه اهو. في شطفتين في الازاز الكريازي ده الوحيد، الموديل الكريازي القديم سواء 5 شعلة او 4 شعلة بتلاقي زي حتتين شفتين كده مقسومين عشان اليد فيها زي شطفه كده. ده الازاز بيبات فيها، وانت مش هتركبه غلط لان حتى الاسم باين بتاع كريازي هتركبه على العدل بتاعها. بس انا بقول لك يعني الشطفه دي بتبقى فوق، ده الاساسي بتاعه يعني. طبعا انا حليت المسامير اهي، بجيب وركبت الجريده من جوه. ما تخليش الجريده من بره، حتى لو هي من بره دخلها من جوه احسن، عشان حتى المسامير دي لو وقعت ولا اتاكلت، شوف المسمار في النص اتاكل ازاي، ممكن على الحراف يتاكلوا برضه. فانا بجيب حته صاجه كده بعملها زي ورده اهي، حاجه بسيطه يعني. لو حد تاني ما هيسيبها، لو صاحب البوتاجاز مش هيعرف يعمل فيها ايه، لا هات حته صاجه صغيره كده اعملها او ورده كبيره وتغطي الحته اللي متاكله، وترجع تركب تاني ايه الشنكل الكبير الاول الجنبين، وبتنزل بالشنكل الصغير كده بيبات لوحده، لان فيه زي فريزه كده صغيره نص سنتي بتبات ايه في الجزء اللي في البوتاجاز. ويا ريت بقى لو عندك حته شحم ولا حاجه تحط على الشنكل الكبير او الدراع الكبير دوت عشان يخش على العجله يفتح ويقفل بكل سهوله اهو. بسم الله ما شاء الله ركب اهو تمام، والباب بيقفل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.